للأسف أصبحنا في زمن تصيد الأخطاء. كل واحد ماسك تليفونه ومجهز الكاميرا عشان يلتقط أي خطأ ويبدأ ينشره ويعمل منه ترند. وطبعا في ناس كتير من غير ما تفكر ولا تعرف الحقيقة كاملة تبدأ تهاجم، والكل فجأة بيتحول لملايكة ماشية على الأرض. أقرب مثال هو الموقف اللي حصل مع الفنان محمد صبحي والسائق الخاص بأخته. الفنان محمد صبحي كان خارج تعبان محتاج يتحرك من المكان، لأن طبعا أصحاب الكاميرات والموبايلات كانوا مالين المكان، وهو واقف بينهم مش عارف حتى ياخد نفسه. انتظر حوالي 20 دقيقة ومش عارف يتحرك من مكانه، وبرضه مش عايز يضايق حد من اللي واقفين يصوروا. اتعصب زي أي إنسان طبيعي ممكن يتعصب نتيجة للزحمة، هو تعبان ومش قادر يتحمل. أخذ المفاتيح من السواق وبدأ يتحرك، عايز يهرب من الزحمة اللي بقينا نستمتع إننا نعملها لما نشوف أي إنسان معروف أو موقف مش مقصود. بقينا نصوره بس. السواق بدأ يجري وراه، وطبيعي إن اللي بيسوق عربية وهو عايز يهرب من زحمة مش بيبقى مركز إن في حد بيجري وراه، بيبقى عايز يطلع من مكانه بس. بسرعة الكاميرات اشتغلت ونزلت الفيديوهات بدون ما تعرف أصلا الموضوع اللي انتهى على إيه ولا التصرف التاني للفنان هيكون إيه. الفنان محمد صبحي طول عمره إنسان محترم وبنتعلم منه، فبلاش نشوه كل حاجة حلوة ونهدم أي قدوة من أجل الترند. يا بشر، احنا بقينا في زمن نستمتع فيه بالفضايح واصطياد الأخطاء. لو حد عمل حاجة كويسة بنعمل نفسنا مش واخدين بالنا منها، ولو حد أخطأ مجرد خطأ ننهال عليه بالكاميرات والهجوم والاتهامات. احنا كلنا بشر مش ملايكة، كلنا معرضين نتعصب ونغلط. زمن السوشيال ميديا أصبح زمن الفضايح واصطياد الأخطاء لعمل ترند. بلاش ننصب نفسنا قضاة ونحكم على موقف من مجرد فيديو. في حاجات كتير حلوة ممكن نصورها وننشرها، مع إن للأسف أصبحت الفضايح والأخطاء حتى لو مش مقصودة تجارة رابحة. فبلاش كلنا نلبس ثوب الملايكة، لأن كلنا أخطاء. وبلاش نحكم على إنسان من غلطة ممكن تكون غصب عنه. كرهتونا في الترند والسوشيال ميديا اللي بدل ما نتعلم منها حاجة حولناها المحكمة، محكمة بنحاكم فيها غيرنا ونفضحه.